بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم متابعي بكام سبور وين ما كنتم، ألف مبروك لجماهير الترجي الرياضي التونسي. ألف مبروك، لقب جديد، تتويج جديد، فرحة جديدة تنضاف إلى كل المكشخين بعد فوز فرع كرة الطايرة بلقب كأس تونس للمرة 23 في تاريخه، الثنائية 16 في تاريخ الترجي الرياضي التونسي، والتاسعة على التوالي. أرقام كبيرة، أرقام رهيبة لشيخ الأندية التونسية. سيطرة بالطول والعرض في كرة الطائرة التونسية، ما فما حتى منافس، مع احتراماتنا لكل الفرق الأخرى. ونشكر النجم الساحلي بمناسبة المئوية متاعه، كانت مليئة بمبروك للترجي الرياضي التونسي اللي كان كما قلنا بطل تونس وتحصل على لقب الكأس الثنائية جديدة تنضاف لأبناء هشام الكعبي. فمبروك لكل المكشخين، مبروك لهيئة الترجي الرياضي التونسي، الإطار الفني وكل اللاعبين. وإن شاء الله يا ربي الأفراح والتتويجات تستمر وتزيد أكثر وأكثر. كرة الطائرة نحكيه على كرة اليد. الترجي شد الرحال إلى مصر غدوة باش يلعب السوبر الإفريقي، وين باش يواجه نهار الاثنين 12 مايو 2025 فريق درب السلطان المغربي، انطلاقا من الساعة 7:30 بتوقيت تونس. في حالة ترشح الترجي باش يلعب نهار الثلاثاء النهائي انطلاقا من الساعة 7:30 مساء بتوقيت تونس كذلك. ان شاء الله يا ربي زاد كرة اليد يرجعون بتتويج مهم ومهم جدا، لقب السوبر الافريقي. عندنا ثقة في باسم السبكي ولاعبيه وابنائه، ان شاء الله فرحة جديدة، لقب جديد تنضاف الى افراح والقاب المكشخين. خمسة وخميس علينا ان شاء الله، ربي يحمينا من العين ومن اللي شفتوا انتم الاخضر واليابس. تقريبا الترجي الرياضي التونسي حتى في كرة الماء هز البطولة اللي شارك فيها. برافو لكل اللاعبين، برافو لكل المسؤولين مرة أخرى، وفي انتظار الألقاب وانتظار خاصة الثنائية في كرة القدم، وعلاش لا الثنائية في كرة اليد أو الثلاثية إذا لزم، لأنه الترجي الرياضي التونسي كما تعرفوا باش يشارك في كأس السوبر الأفريقي، وفما بطولة إفريقية إن شاء الله في آخر الشهر هذا باش تتلعب في مصر كذلك، والترجي الرياضي التونسي باش يشارك في البطولة هذه. إن شاء الله التتويجات والألقاب تتواصل في كرة القدم. ونحكيه على مباراة الترجي الرياضي التونسي والأولمبي الباجي اللي باش تتلعب غدوة إن شاء الله. تلقاو فيديو في كل التفاصيل الخاصة بهذه المباراة، نحكيه على التوقيت، نحكيه على النقل التلفزي والتشكيل المحتملة. ولكن اليوم مش نحكيه شوية على التشكيل اللي يمكن يعتمد عليها ماهر الكنزاري في مباراته ضد الأولمبي الباجي. المباراة هذه اللي باش تتلعب في ملعب الكاف البلدي كما ذكرنا في وقت سابق بحضور جماهير الأولمبي الباجي. مباراة نعاود نقولها مرة أخرى ماهيش باش تكون سهلة بالنسبة للترجي الرياضي التونسي عكس ما يعتقد البعض، لأنه منافس ماهوش يلعب على حتى رهان تقريبا، يعني داخل في الربح خارج من الخسارة، ما عنده حتى عقدة وما عنده حتى ضغط نتاع نتيجة، باش يلعبوا الكل في الكل. ونعرفوا احنا الجمعيات هذه الصغيرة بين ظفرين تحب تظهر ضد الترجي الرياضي التونسي، خاصة انه اي فريق يلعب ضد الترجي بعض الاسماء وبعض اللاعبين تحب تظهر، هذا من حقهم بطبيعة الحال، واحنا زاد من حقنا ان نكونوا حذرين، ومن حقنا ان نرجعوا بثلاث نقاط. قادر الترجي الرياضي التونسي يتوج بفوزه على الأولمبي الباجي في حال تعطل الاتحاد المونستيري، تعادل مثلا يخلي الترجي الرياضي التونسي بطل تونس. ولكن نعرفوا احنا انه الاتحاد المونستيري في مواجهه سهله نوعا ما امام النجم المثلوي، النجم المثلوي اللي تقريبا مش تغيب عليه 10 ولا 11 لاعب اللي كانوا ما تدربوش في الفتره الاخيره باش يلعبوا بالفريق الثاني، وفيهم برشا لاعبين شبان بالفريق نخبه للمشاكل المادية اللي تعاني منها كل الفرق التونسية كما نعرفوا. إن شاء الله الأمور ما تخرجش عن الحد، وإن شاء الله الأمور يعني تكون مشاكل مادية ومشاكل داخلية فقط، ما فماش حاجة أخرى أو تلاعب بالنتائج ولا حاجة كما هكا، لأنه نعرفوا الفرق اللي تمنع يعني تبدأ تسيف الماتشوات، ويعني فما هذه في العالم الكل نحكيه، مش كان في تونس. ولكن احنا اللي يهمنا مباراتنا، واللي يهمنا مازالوا 6 نقاط باش نتحصلوا على البطولة بصفة رسمية. ما نستناو حد وما نستناو مزيد حتى واحد، لازم الترجي يفوز في مباراة غدوة اللي باش تكون صعيبة. نعاود نقولها برشا مرات، وبرشا من جماهير الترجي ما يعجبهاش كلامي كي نقول مباراة صعيبة، لأنه الموسم هذا تعلمنا منه وخذينا منه درس كبير برشا، أنه فرق ومباريات كانت في المتناول
خسرنا وتعادلنا فيه ضد فرق صغرى بين ظفرين، نعود نقولها مرة أخرى. ولكن اليوم الترجي الرياضي التونسي أمامه مباراة مهمة جدا، مباراة الأولمبي الباجي اللي باش تعرف تشكيلة الفريق غيابات بسبب عقوبة الأنذار الثالث، محمد أمين بن حميدة، محمد أمين توغاي. نحكيو على دفاع الترجي الرياضي التونسي اللي يعاني طيلة الموسم الحالي. شكون باش يكون موجود في بلاصة زوز لاعبين هذم؟ نحكيو على القنيشي اللي باش يكون بنسبة كبيرة إلى جانب الجلاسي في قالب الدفاع. على الجهة اليسرى حظوظ أيمن بن محمد كبيرة برشا في المباراة هذه باش يكون موجود. وعلى الجهة اليمنى محمد بن علي والا رائد بوشنيبه. فما حديث على الياس بوزيان، ولكن انا نستبعد انه اللاعب هذا باش يكون موجود في مباراه الاولمبي الباجي. اذا هذا تقريبا الرباعي في الدفاع. والحراسه المرمى بطبيعه الحال البشير بن سعيد يواصل يعني حراس شباك الترجي الرياضي التونسي، يواصل يعني الاستقرار الفني، الثبات، الخبره اللي يمتلكها الحارس هذا، حاجه ضافت برشا للترجي ولدفاع الترجي. ان شاء الله تتواصل في الزوز مباريات المتبقيه من عمر البطوله. في خط الوسط نلقاو اقبلوا بنسبه كبيره حسام تقا والجبالي، ينجم يكون كذلك الدربالي متواجد في وسط الميدان منذ البدايه. على الجهه اليسرى من هجوم الترجي الرياضي التونسي موكوينا، اذا ماهوش باش يعول على يوسف البلالي، لانه يوسف البلالي متحصل على زوز انذارات، ينجم يغيب لك في مباراه الاتحاد المونستيري اللي باش تتلعب في رادس. مباراه مهمه، مباراه مصيريه، مباراه اللي باش تحسم الموسم الحالي بالنسبه للزوز فرق. نتوقع انه الياس موكوينا باش يكون على الجهه اليسرى. في خط الهجوم تنافس كبير بين اشرف الجبري ورودريغو رودريغاز اللي كان حاضر وجاهز في التدريبات طيله الاسبوع، رغم انه تعرض للاصابه وخلته يغادر الميدان في مباراه النادي الصفاقسي، ولكن نسبه حضوره في التشكيله الاساسيه للترجي الرياضي التونسي كبيره برشا. ينصاص على الجهه اليسرى ان شاء الله. هذه اذا متابعينا الكرام، متابعي بكام سبور، التشكيله المحتمله، التشكيله الاقرب اللي باش يعول عليها ماهر الكنزاري في مباراته ضد الاولمبي الباجي. المباراه اللي نعاود ونقولها ونكررها حتى كانكم باش تفدوا منها الكلمه هذه، مباراه صعيبه، مباراه مصيريه، ان شاء الله نسهلوها على رواحنا. تسجيل الاهداف منذ البدايه، نعرفوا كيفاش ندخلوا في المباراه هذه، نسهلوا المباراة على أنفسنا، وبحول الله ما فما كان الخير، وبحول الله الترجي الرياضي التونسي باش يرجع ب3 نقاط مهمة. إذا متابعينا الكرام، متابعي بكام سبور، هذه آخر الأخبار وآخر المستجدات الخاصة بالترجي الرياضي التونسي وبتتويجات الترجي الرياضي التونسي. كما بدينا في أول الفيديو، نهني كل المكشخين مرة أخرى بلقب كأس تونس بالثنائية في كرة الطائرة، إن شاء الله الثنائية في كرة القدم، الثنائية كذلك في كرة اليد. كل شيء ممكن، وما دامك تحب الترجي الرياضي التونسي ما تنجم تعيش كان فرحان كان شايخ. نعيشوا كان بالألقاب. مقولة عشقنا الترجي وما عشقناش التتروات ما تمشيش معنا بطبيعة الحال، تمشي مع جمعيات أخرى ومع ناس أخرى عندها تفكير خاص بها. بالنسبة لنا احنا نعيشوا كان بالتتروات، نعيشوا كان بالتتويجات، نعيشوا كان بالألقاب، هي اللي باش تخلي الترجي الرياضي التونسي ديما مسيطر في الرياضة التونسية في كل الفروع وفي كل الأصناف بحول الله. فما أخبار أخرى تخص ميركاتو المونديال ان شاء الله باش تلقاوه في الفيديوهات القادمه. خلينا نعديه المرحله الحساسه هذه، المرحله الحاسمه من البطوله الوطنيه، وبحول الله فما برشا اخبار مفرحه، وان شاء الله يا ربي تم الصفقات اللي باش نحكيو عليها، 3 صفقات على الاقل باش يتم التعاقد معاهم ان شاء الله، وباش ينضموا للترجي الرياضي التونسي في مونديال الانديه. ونجموا نحكيو على ميركاتو الترجي الصيفي اللي باش يبني به فريق ان شاء الله يراهن على ربيط الابطال الافريقيه اللي يبقى الهدف الأول بالنسبة لكل المكشخين. إذا متابعين الكرام، متابعي بكام سبور، نوصيكم ديما على دعم القناة، الاشتراك، تفعيل جرس التنبيهات، وخاصة الكومنتات. نشوف في التفاعلات متاعكم، نقصد شوية في الفترة الأخيرة، إن شاء الله ترجع أكثر تفاعلات. خليوا آراءكم بطبيعة الحال على الأداء متاع الترجي الرياضي التونسي في كرة الطائرة، كرة القدم، كرة اليد، وهل تتوقعوا الترجي الرياضي التونسي يفوز بالثنائية في كرة اليد، في كرة القدم بعد ما توج بثنائية كرة الطائرة؟ خليوا تعليقاتكم كما قلنا، جاوبوني على السؤال هذا في الكومنتات. شكرا لكم على حسن المتابعة والانتباه، إن شاء الله نتقابلوا في فيديو جديد.